المشكل ماشي هو انه غادي يبقى لنا من بعد 2030، المشكل واش غنديروا بداك الشيء من بعد 2030. واش من بعد 2030 غادي يمكننا نضمنوا استمرار ديال الاستعمال ديال هذه التجهيزات؟ واش نكونوا صريح، كل صراحة، دابا ال terrain ديال بن سليمان بغض النظر على اولا على انه بعيد على الدار البيضاء، مزيان، ما ننساش واحد الحاجة بالنسبة للسلطات وبالنسبة للسياسة، هذا راه استثمار خص تلهي الناس باش نكونوا واضحين. كل ما تكلموا في الكره كل ما راهم ما كيتكلموش في المشاكل الاساسية الاخرى، باش نقول باش ما نعاودش نوهموا راسنا حتى حنا. ولكن نقول لك انا كنعتبر بانه كوهله كمواطن كمحب لكرة القدم مزيان مرحبا، ولكن دابا كمواطن ولكن كاقتصادي ما يمكنش ما نطرحش راسي اسئلة، لانه الا تكلمنا على الاقتصاد دابا خلينا ننساو كلشي، نتكلموا على الجانب الاقتصادي، غنديروا استثمارات، ها باش نرجعوا دايروا نفس النقاش بالنسبة للمديونيه، غنديروا استثمارات اللي هي ضخمة، انتم غادي تشوفوا دابا راه باينة القائمة، واستثمارات اللي جلها غادي نمولوها بالمديونيه. والسؤال الكبير والعريض اللي كيبقى مطروح هو ماشي من دابا الى كاس العالم، اي من دابا الى 2030، ما بعد 2030 شنو هو المآل ديال هذه الاستثمارات؟ لانه المديونيه هي ما كاينش فيها النقاش، خصك تردها. السؤال اللي غيبقى، هاد الاستثمارات اللي درتيهم، ها هو داز نهار العرس، دازت الحفلة ديال 30 ديال 2030. ايوا نقول لك لان في هذا الشيء هذا غير ايضا موضوعيا، كاين عندنا تجارب على الصعيد الدولي، انه كاين دول متعددة اللي نظمت كاس العالم، كاين افريقيا الجنوبية في افريقيا، كاين بلدان اخرى في الشمالية مثلا الارجنتين والبرازيل، كاين في اوروبا même la Grèce، تجارب كاينه قبل. اش كتقول؟ راه الا شوف مثلا البرازيل، قلت البرازيل راه كارثة، الاستثمارات كل افريقيا الجنوبية كارثة، اليونان la Grèce كارثة، كتعرف جزء من الازمة اللي عاشت اليونان من بعد في 2007 8 الاخرى، راه ولا من بعد راه راجعه للاستثمارات الغير منجديه اللي دارت من دارت les Jeux olympiques ديال اللي ما قبل. اذا انا encore une fois بكل صراحة ما باغيش نجي في واحد الموقع اللي من دابا كيف تيقولوا غير نقول الاشياء اللي هي غير متفائلة، كيف تيقولوا نخسر الكلام. انا واعي بانه خص تخلي الناس شوية تحلم، خلي الناس مزيان، ولكن ما يمكنش انا الا طرحتي لي السؤال ما يمكنش ما نقولكش بانه هادو استثمارات اللي خذ من ستاد حسن deux ديال بن سليمان الى الاستثمارات ديال الطرق ديال القطار وديال التحتية الى اخره، كلها اللي غادي تكون راه.